السلام الدراري، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ سو غادي نكمل اجوبه على لي كيسيون ديالكم. واحد الشهر مبقيتش جاوبت، ولا شهر ونص بحال هكا. شديت واحد شويه ديال العطله. دونك غادي نجاوب على 3 كيسيون. داكور. اي بون، واحد الصاد قال لي بقى تقرا لي كيسيون في التليفون. مي هاد الساعه تندير كنسجل بالتليفون. دونك جونس بون الكاميرا هي كاين بون الكاميرا هي الكاميرا ديال التليفون. سينو عندي واحد التليفون اخر مي بون. مي غادي نقرا لي كومونتير نيشان هنا. بون غنجاوب على كيسيون ديال سيف حبيب رشاد اللي قال لي سلام خويا، قول لي واش ممكن الناس يلقاو خدمه غير بالليسونس برو ولا ضروري ماستر؟ اي ميرسي. صاد خدمه تقدر تلقاها، بون تقدر تلقاها غير كومون دير بروميير اني ديال لافاك. تقدر تلقاها بدو، تقدر تلقاها بليسونس، تقدر تلقاها بام 1، تقدر تلقاها بام 2. بون انت كتهضر على خدمه جون خدمه فغي. أه الناس لقاو خدمه باك بلس 2، لقاو خدمه باك بلس 5. دونك فورسيمون يمكن لك تلقى خدمه باك بلس 3. دونك انا كنت هذه واحد الشهر كنت داير واحد اللايف، وواحد الدري جوبونس ولد كازا تيقرا بروميير اني في ليسونس مات انفورماتيك وخدام فريلانس. دونك عاود ليا كان خدام فريلانس، باقي خدام فريلانس مع واحد السيد هنا في فرنسا، هو في المغرب. دونك خدام ريموت جوب، خدام في تيلي ترافاي. اي خدام 1600 اورو اللي هي 16000 درهم. دونك مزيان بجهد الواحد. عنده 18 عام ولا 19 عام و تيقرا كوم اتيديون في المغرب وخدام اون ميم طون. دونك هادشي يعني ان السيد عنده دي كومبيتونس ومحتاج داك الدبلوم، واخا داك الدبلوم راه تيقراه حيت غادي يعاونو ابخي. دونك الصد دونك انت اللي غتشوف. دونك يمكن لك تلقى خدمه باك بلس 3. دونك ابخي واش غتكمل فورماسيون كونتينيو باش تكمل الماستر، ولا تكمل الماستر تاعك باقي لك عامين ديال القرايه، كمل الماستر ومن بعد سير كنقلب على خدمه باك بلس 5. دونك داكشي الراي ديالك. دونك تسولتيني واش ممكن ممكن الصاد. اوكي. دونك كندوز على كيسيون الثانيه ديال صلاح ام كا اللي قال لي السلام خويا، بغيت ندير جيني انفورماتيك انسا، واش الفورماسيون عندهم زوينه، واش نقدر نخدم ديريكت من بعد ديك ال5 سنوات وشكرا؟ اوكي خي صلاح، بالنسبه للانسا غنعطيك امثله واقعيه. انا واحد الصاد صاحبي، المهم ساكن قريب ليا، المهم ساكن كنت ساكن قريب ولا بعيد ماشي هو هذا بون. دونك شي واحد نتلاقاه كل نهار، شكون عمون كل سيمانه. بون هو قرا في لانسا ديال وجده. وي ديال وجده، هو التازه. قرا في لانسا ديال وجده وقرا حتى السانكيام اني، وجا دار دوبل ديبلوماسيون. دونك في فرنسا قرا في الام 2، دونك 5 اني قراها في l'université de Brest. وسالا خدا ديبلوم ديال لانسا جوبونس جيني اندستريال، اي خدا ديبلوم ديال l'université de Brest اللي كان ماستر سيستم امباركي. ودابا راه خدام صافي واحد 2 زون غادي خدام
non, tu codes C++ ou Python. D'accord? Donc, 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 الناس تاع الجيني اندستريال في الانسان راه خدموا في الديفلوبمون. داكور؟ دونك فورماسيون راه مزيانه الساط. دونك هنا الخمس سنين اون سي با كيفاش غيكون المارشي دو ترافاي. هاد الساعه المارشي دو ترافاي راه مزيان، دونك راه هادشي تاع واش الخدمه تكون من هنا 5 سنين ديريكت، راه داكشي حتى هو المارشي دو ترافاي واش يكون منفتح، تكون شي كريز ما تكونش كريز. دونك فو فويي دونك سا ديبون. دونك سا ديبون دو مارشي دو ترافاي كيفاش يطلع وكيهبط. دونك ميمكن tu peux pas prévoir d'ici 5 ans ولكن quand même انا je pense tout ce qui est les métiers ديال tech, comment dire ديال non métier ديال tout ce qui est donc chez technologie ou numérique. Donc normalement غادي من الميتيا اللي شادين تراند في هاد السنوات. الكيستيون الثالثه غنجاوب عليها. السلام خويا، انا بغيت نقرا علوم الحاسوب في موسكو، اش بان ليك؟ كيستيون من سميتو 333. بون دونك السات مسيو 333 بغيت تقرا علوم الحاسوب. علوم الحاسوب تقراهم في موسكو ولا في طوكيو ولا شي با في ريو دي جانيرو، راه علوم الحاسوب تبقاو علوم الحاسوب. دونك الانفورماتيك فين ما كتمشي راه كتبقى الميم، كتقرا نفس الانفورماتيك. دونك ابار لا تقرا شي حاجه كيقراوها غير في لاغمي ديال الميريكان. دونك دونك المهم هو تقرا شي حاجه، تقراها في موسكو ولا في الرباط. المهم غادي دير تقرا شي حاجه مزيان، او ميم طون غتمشي لموسكو، غادي تتعلم اللغه، غادي تحتك بحضاره جديده. دونك هادشي كامل مزيان. دونك كوتي دونك بيرسوناليتي و كوتي اوسي كومون دير كونيسونس ديال الجيني انفورماتيك مزيان. تنشجعك الساط. ابخي الهجره راه ماشي حاجه سهله، عاوتاني خاص الانسان يكون الا مشي لموسكو خصو يزير شويه. شي با عندك تاكيلاج مي خصك تزير شويه. هي مزيان الانسان يمشي لموسكو ولا لبرلين، ولكن الانسان غالبا تيكون صغير وكيمشي للغربه تيمشي باش يقرا، تصدق في حوايج اخرين. كيتبدا عليه عام، كيتبدا عليه عامين، كيتبدا عليه 10 سنين، كيتبدا عليه حياته كامله، حيت متيبقاوش عنده لي ميم غوبير اللي عنده في المغرب. دونك انسان انا بالنسبه لي الانسان اللي خصو يمشي من بعد 20 عام. قبل 20 عام صعيبه، من بعد كاع 22 عام 21 عام 22 عام يمشي تيكون باقي تيكون شويه. اما الاكثريه تيمشيو قبل 20 عام تتكون قضيه شويه صعيبه. ديال لا ريبونس ديالها خي توي. دونك الدراري كان تعجبكم الكونتنت حطوا لي دي لايك، تابوناو، شجعوني باش نجاوب على كيستيون اخرين. حطوا لي دي كيستيون تاعكم نتوما نجاوب عليهم. راه عندي بزاف د كيستيون مي بون راه غنجاوب عليهم، وغالبا لي كيستيون راه كيتعاودوا. دونك تلقى دي بتي ديتاي اللي تيمثلوا الفرق بين كيستيون ولكن جينيرالمون لي كيستيون تيبقاو هما نفسهم. الدراري دونك تهلاو ليا فراسكم، و بيس تهلاو.